السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبنا، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده احنا معانا فيديو عن غسالة توشيبا فوق اوتوماتيك. المشكلة ان الغسالة بتنها تسحب مية باستمرار حتى بعد ما تشيل الفيشة منها. فلو جينا نعمل تجربة كده، لو انا هقيدها اهيت اديني شغلت اهوت. لو انا حددت المستوى الاولاني في المية وهبدأ اهي اشغلها تبدأ تسحب مية. شوفوا بقى دلوقتي انا هبدأ اطفي الغسالة خالص. انا طفيت الغسالة خالص اهو وما زالت المية شغالة، معنى كده ان الصمام معلق. فانا هبدأ دلوقتي اقفل المية ونشوف الغطا اللي في الصمام. احنا هنبدأ دلوقتي نفك. اول حاجة هنفتح الباب. الباب اهو له ركيزين اتنين، الركيز اهو، الركيز التاني اهوت. هنبدأ نفك الركيزين. امسك كده لو سمحت كده اهو، بندخل المفك من الجنب كده اهو، قرصة صغيرة من الجنب كده، ونبدأ نرفع لفوق اهو مع الرفع لفوق اهو. خلع معانا. نيجي من الناحية التانية هنسحبه بقى. اليمة دي سهل انك تسحبه، خلي بالك في سوستة في قلب الباب هنا، فانا اسحب لبره كده شوية اهو، بسحب لبره بحيث يطلع من الايه، من المنيم ده. وفي سوستة اهيت نخلي بالنا منها. قرب على السوستة اهو، سوستة اهي، اقوم جاي خالعها من قلب الايه اهي، من قلب المنيم بتاعها. ابدأ احل المدخلين دول اهو، المدخل بتاع المية السخنة والمدخل بتاع المية الساقعة اهو. خليه هنا كده. في مسمارين هنا في الجنب انا حليتهم مع ديكي. في مسمارين هنا كده مسمار اهو، بس انا حليتهم قبل كده، واحد اهو وواحد هنا. بتحل المسمارين دول ونيجي من الجنب هنا كده. لما نيجي نرفعه لفوق فهتلاقي هنا مكان كليبس، فاحنا نعمل عليه قرصة كده ونرفعه لفوق. ومن الناحية التانية نفس الكلام، نسلكها كده وبالراحة ونبدأ ايه اهوت اهو، واحدة واحدة كده نبدأ نرفع ايه، نرفع لفوق. طبعا ديت فيها مية. احنا عندنا المشكلة في المدخل البارد، لان انا عملت في المدخل السخن ما كانش فيه مشكلة. المشكلة دلوقتي في قلب المدخل البارد. فانا هاجي على المدخل البارد ده اهو، وهبدأ في قلبه ايه، وفي قلبه كويلين اتنين اهو. هبدأ افك الكويل ده من المكان. دلوقتي انا فكيت الكليبسات اهوت. العلبة دي كلها، العلبة البلاستيك ديت بالاتنين مدخل، المدخلين الاتنين بيبقوا راكبين على بعض. لازم انت تطلع العلبة دي كلها على بعضها. تبقى في كليبسين اتنين في الجنب اهمت، كليبس هنا اهو، كليبس اهو، تعمل عليه قرصة تقوم العلبة هو كليبس الناحية التانية هنا برضه اهو اهو. بس انا فكيته خلاص. في كليبس زي ده هنا كده بالظبط، تعمل عليهم قرصة وتقوم ايه رافع العلبة كلها تطلع معاه بالاتنين ايه، بالاتنين صمام اهي. خلاص فاحنا بنبدأ نرفع العلبة كلها بالاتنين صمام اهي. طلعت بقت في ايدي. هبدأ افك كعب البلاستيك ده اهو، عشان الايه، عشان له دليل حيش الصمامات انها تطلع. اهو طلع الدليل معايا اهو، ده اللي طلع معايا اهو. الصمامات كده بقت ايه، بقت حرة في ايديها. هبدأ افك الصمامات ديت اهو بالراحة كده. حليت المسامير كلها اهي. اخلي بالي وانا بشيل ان يمة السوكتات بتاع الاسلاك ديت يمة المدخل لفوق كده، عشان ممكن نركبها بالمقلوب. نخلي بالنا من النقطة دي. ونبدأ ايه، نرفع بالراحة كده
اهي زي ما احنا شايفين كده اهو. لو جينا هنخلي ده زي ما هو كده واحد اهوت، هشيل ده كده الاول واحط كده بتاع الصمام ده عشان هبدأ انضف كل واحد على حدة. زي ما احنا شايفين الصمام الاولاني اهو اهو، طبعا عليه رواسب اهيت اهي. انا هغسل الصمام التاني نفس الكلام اهو، وفي قلب منه برضو رواسب من جوه اهيت. قرب عليها شوية بقى في الحاجات دي اهي، في قلب منه رواسب من جوه اهو، عشان احنا في اتجاه النور بس اهو. وبرضو نفس الكلام هنا اهو. فاحنا هغسلهم انضفهم كويس واجي لكم. دلوقتي انا غسلتهم هما الاتنين اهمت قدامي اهي. غسلت الصمامين الجلد اهو، ده وده، ودول الغرفتين اللي بيركبوا فوق الصمام. جواها بيبقى فيه سوست، طبعا هي بتبقى كده. القلب الحديدي ده اللي بيسحبه المغناطيس اللي هو ده، اللي بيسحبه الكويل، لما بيجيله كهرباء بيقوم ساحب القلب ده. فلما بيسحب القلب ده يقوم فاتح يقوم فاتح الصمام. عشان القلب ده يرجع مرة تانية فيبقى تحت منه السوست. فلو السوستة دي ماهيش قوية كفاية ممكن ما ترجعوش، فهندخل أي حاجة رفيعة كده نطلع السوستة بحيث نقويها شوية. وخلي بالك بحيث السوستة متقعش منك اهي. السوستة اهي، ممكن نقرب شوية عشان نشوف. هو مش كتير يعني، حاجة بسيطة كده اهي بالمعقول كده. وهبيتها تاني مكانها واحط القلب بتاعها. الجزء الاسمر ده بيبقى يمة بره اهي كده معقولة اهي. وهحطها في المكان بتاعها هنا اهو اهو معايا. قرب على الحتت دي شوية اهو، بيتها في المكان بتاعها في قلب في قلب الكويل. نفس القصة هعملها الناحية التانية اهو. اطلع السوستة واشدها شوية. نحاول ان احنا لما نشد منركزش على حلقة واحدة في الشد، بس تبقى سوستة قوية ممكن تتفرد قدامك كده ويبقى شكلها حلو، انما هي برضو ضعيفة، لان انت المفروض بتشد من الطرف للطرف ويبقى يبقى كده كل الحلقات خدت نفس الفردة تقريبا. وهرجعها مكانها، وادي برضو طرف الكويل اهو لقيته هنا في مكانه. حتة بقى مهمة نخلي بالنا منها برضو. انا غسلت القلب ده اهو، بيبقى في قلبه هنا حتة زي مصفى صغيرة كده، نضفتها ونضفت برضو القلب من اليمتين دول. نخلي بالنا ان الكاوتش اللي هو الصمام دهوت بيبقى في قلبه فتحة. لو احنا بصينا كده قربنا على الحتة ديت اهي، في خرم هنا وفي البلاستيك. نخلي بالنا ان الخرم ده يكون سالك، وفي النص اهوت خرم كمان ده يكون سالك. اما انفخ واسد الحتة الخرم اللي في الجنب التاني ده، اتأكد ان هما الاتنين سالكين، لان لو ده في سدة ده بيعمل مشكلة، ما بيخليش البتاع تقفل. وانا هقول لكم ازاي دلوقتي. نفس الكلام اهو، اتأكد ان الخرم الاتنين سالكين، سواء الخرم اللي في الجنب ده اهو